السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. حين نعملوا اليوم وصفه بنينه وتجي قوامها اكثر من رائع. بسم الله. عندي زوج حبات تاع البيض اكيد ما لازمش يكون بارد. انا رايحه نكيل لكم بهذا الفنجان تاع لاتاي، على بالي كامل عندكم اي فنجان تاع لاتاي كيلوا به. حطيت كاس وربع تاع السكر العادي، يعني زوج حبات بيض، فنجان تاع لاتاي عمرته بالسكر وزدت الربع، يعني درت فنجان وربع. نخلطهم مليح هكذا حتى نحس القوام تاع السكر نوعا ما ذاب. هنا نزيدوا لهم لافاني، قريصه الملح، ونضيف لهم فنيجل تاع الزيت، يعني نكملوا بنفس الفنجان اللي بدينا به نكملوا به. نزيد نخلطوا هكذا، يعني غير يندمجوا لي فقط المقادير مع بعضهم، ونكمل بنفس الفنجان نحطوا حليب. نزيد نخلط هذا الحليب. اللي حبت تخلط بالباتور يعني تخلط بالباتور، بصح تخلط خفيف برك. هنا نضيف مغرف ونص تاع الكاكاو. اللي عندها الكاكاو تاعها شباب على هذا دير غير مغرف. انا عندي هذا الكاكاو شويه يعني كلير بزاف، نوعا ما يبانش. اختاروا النوعيه اللي تكون شابه وريحتها يعني تكون تميل مليح للشوكولا، هذيك هي اللي لاكاليتي تاعها شابه. كي تشموه اذا سبتوا ريحته يعني ماشي شوكولا، عرفوا بلي لاكاليتي تاعو كامل ماشي شابه. هو من الاحسن انا ما نستخدم تاع الباكي نواره. هنا راح نبدا نضيف الفارينه. عندي الفنجان الاولاني تاع الفارينه والثاني، مقادير مضبوطه. عندي باكي تاع خميره الكاطو، يعني خميره الحلويات، وزن 10 غرام هكذا. نخلطوا. هاد الوصفه بزاف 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 اللي كانوا يحوسوا عليها، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم. خلاص هنايا شفت بلي هذيك الفارينه كامل راحت، نضيف يعني هنا النصف تاع الفنجان الثالث، نبقى نخلط. انا مام هاد الفارينه الكاليتي تاعها ماشي شابه، يعني تاع الكيلو تاع العجين، مي معليش نسلكو بها واش يكون عندنا في الدار نسلكو. هنا كيما شفتوني درت 2.5 كيسان تاع الفارينه. هنا عندي هاد الفناجل، اللي حبت تدهنهم تقدر تدهنهم بالزبده ولا بالزيت، يعني بصح ما كان له. الوصفه سهله، هنا يبانت لكم شنو هي. نعمر الكيسان للنصف، ما تفوتوش النصف. فيها باكي تاع خميره حتخمر وتطلع، ودوك تفهموا علاش ما نعمروهاش بزاف. فوالا هنا اكيد دوك نمسح لها كامل هذوك الاطراف كيما راكم تشوفوا. راني وريت لكم شحال رايحه نعمر. هنا انا كان دارت لي 6 من هذو الصغار وزوج من الكبار. اذا درتوا من هذا الصغار فناجل تاع قهوه كحله، يعني انا درت لكم حجم يكون متوسط، قيس يعني ما تشربوا به قهوه حليب، قيس شخص واحد. فوالا هاي اللي كنت هنا عمرت 5 ومازالت لي، كنت يعني درت قيس ما يرفد لي الكسكاس. حطيت قدره على النار، اي تغلي فيها الماء. نحط فيها هاد الفناجل، راني قربت لكم باش تشوفوهم. هنا ناخذ طرشونه، ما تحطوش قبالها الغطاء، ناخذ طرشونه نغطيها بالغطاء. انا يعني حاولت باش ما نبانش في الغطاء، يعني الفيديو اللي فات كنت بنت فيه نحيته للاسف، ما قدرتش نخليه، كنت بنت بوضوح. ونغطيه، حاولت نقرب بزاف بزاف، يعني هنايا قربت باش ما نبانش، وحاولت كيفاش يعني ما نظهرش. فوالا بهذه الطريقه. خلوه 30 دقيقه، يعني ما تخلوهش اقل من 30 دقيقه، خلوه حوالي 30 دقيقه على نار تكون قليله. بعد 30 دقيقه شوفوا كيفاش تنفخ وطلع، ونقول لكم باللي طيب ويجي خفيف القوام تاعو. هاد لي مادلين يجوا يهبلوا، انا نخدم بهم من زمان، وصفه كانت عندي من زمان كنا نديروها. هنايا كي نحيتهم عندي تزيين،
عندي شوكولا ضفت لها فقط شويه تاع الحليب ونعمل بها تزيين فوق هاد لي مادلين. اذا حبيتوا نخلي لكم طريقه صنع الشوكولا صنع منزلي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، اللي ما عندهاش تدخل تشوفهم. هنا ضفت لهم شويه برك تاع العقاش للتزيين وريحه نقسم لكم باش تشوفوها. فوالا هكذا تجي خفيفه خفيفه، القوام تاعها اكثر من رائع. هاي ليك نقربها لكم. فوالا نزيد دوك نقرب لكم يعني الفنجان لداخل ثاني كيفاش تجي خفيفه وهشيشه، خلوها فقط تاخذ وقتها في الطياب. نقرب لكم. فوالا تجي اكثر من رائعه، نتمنى ان شاء الله تجربوها. خلوا لي جنب حبيباتي، انا اختكم. هنا فقط وريت لكم هذا الفنجان الكبير كيفاش تتنفخ كي تعمروها بزاف. بصح ما تبقى لكمش الفيديو وين ديروا التزيين تاع الشوكولا. هاهم شوفوا جا والله يبارك. انا كنت درت كيسان كبار وصغار. ملاقات الخير حبيباتي، بارك الله فيكم. هذو ولادي قالوا لكم ديروا الماما جام، هيا حطوا لي جام على خاطرهم.